بسم الله يا ربي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. السلام عليكم خاوتي خواتاتي، كيما وعدناكم جديد راهو كاين، جديد راهو كاين ما شاء الله، يعني يا ربي يبارك، جديد راهو كاين. خاوتي هذا واحد، هذا الخبر هذا، ومرحبا بالجميع. محل الإخوة بوشوشة للأواني المنزلية العلمة ترحب بكم، مرحبا بالجميع. شوية partage، شوية commentaire، ومرحبا بالجميع. جديد راهو كاين وكاين بقوة، يعني بربي ان شاء الله راهو كاين بقوة، يعني الاخر ما يديش. مرحبا بالجميع. هذا يخبر هذا، طاقيونا احبابكم اصحابكم الفاميله الزواوله المركانتيه، يعني نخدم مع الناس الكل، اللي عنده نخدم معاه واللي ما عندوش ثاني نخدم معاه، يعني تصيبوا راحتكم عندنا ان شاء الله. اللي حاب حاجة مليحة عندي، حاجة ناقصه عندي، حاجة نص نص عندي، حاجة مذرحه خلاص ما نخدمهاش. مرحبا بالجميع. المحل كما تعرفوا الباطمات نتاع الشناوه الصغار، كاين باطمات الكبار العاليين اللي مع مقابلين طريق سطيف، هنا من وراهم باطمات صغار. شرفونا، مرحبا بالجميع. راهو كاين واحد فريد، راهو برك طلع معايا ولا زوج. شرفونا، نعطيكم واش عندنا واش ما عندناش، واش دخل واش ما دخلش، يعني سلعه ما شاء الله، سلعه لوز، سلعه pistache، كاين اللوز، كاين pistache، كاين كلش. مرحبا بالجميع. هيا هذا يخبر هذا وهذا يطقنا هذا، وين راكم هذا؟ يا اخي ماكمش تتغداو، اللي راه يتغدى بركة واللي راه يطيب في العشاء في الغداء تجي تطلع علينا بركة. مازالوا ما طلعوش. هاي الجماعة اللي طلعوا معنا زيدوا يطلعونا اخرين معاهم، زيدوا طلعونا شوية ما كان تعليقات، ما كان والو، ما اعرف الصورة بالك ما كانش، ولا الصوت ما كانش، ولا ما على باليش. كاينه قدا 1 2 3 4 5 10 لا راهم يشاهدوا فينا، ما كانش اللي راهو هذاك. ها زاد طلع قلب واحد، الله يبارك. ها يا خاوتي هذا خبر هذا باش نعطيكم جديد، يعني واش عندنا واش ما عندناش، يعني السلعة راهي دخلت ما شاء الله، يعني يا ربي يبارك. هكذا ندير لكم مصمصة عينيكم حتى تطلعونا هذا المحل نتاعنا. ربي يبارك فيك رولا اختي ام عصام، الله يبارك، ربي يهنيك اختي. خاوتي هذا المحل تاع الاخوة بوشوشه ام الاحباب السطيفيه، ربي يبارك. عندي وقت ما جيتكش اختي العزيزة، رانا توحشناك. خاوتي هذه عينه برك يعني من المحل نتاعنا، واش راهو عندنا واش ما عندناش، يعني المهم اللي راهو جا عندنا بربي ان شاء الله راهو يستراح، يعني كاين حتى اللي تشيلو شو عينيه وقادر ما يقضيش علينا مرة ويروح. المهم اللي ما جا اللي ما شرا يتفرج، يعني مرحبا بالجميع، اللي ما شرا يتفرج، يعني يجي مصمص عينيه. عندنا الخير، خيرة ربي سبحانه، كاين الخير، مرحبا بالجميع. خاوتي نذكركم برك في المحل تاعنا راه في باطمات شناوه، الباطمات الصغار ما همش العاليين، اللي من وراهم الصغار يجيو يلقاونا، يعني مرحبا بالجميع. هذا المحل تاع الاواني، يعني ربي يبارك ما شاء الله، ربي يزيد ويبارك، كاين الخير ان شاء الله، كاين الليستر، كاين السلعة، يعني واش حبيتو واش تتمناو راهي عندنا. الاسعار تنافسية، يعني اسعار بربي ان شاء الله ما تلقاوها في حتى بلاصة، يعني حاجة اللي تلقاوها في اي بلاصة قل من السومه يقول لي برك. مرحبا بكم. ام عصام اللي بالفرنسي ما نعرفوش نقراوهم، ربي يبارك. المهم خاوتي نبداوكم على بركة الله. عندنا دخلناكم الساعة هذه ب 150 ألف. شافوا الساعة ربي يبارك واش مليحة باهية. اي كبيرة شويه. هذه ب 150، فيها ال marron، فيها هذه ال gris، هذه فيها ال noir. عندنا ب 160 وعندنا ب 170. العملاقة هذه الكبيرة هذه ب 170 هكذا. العجانه تاع 1800 راهي كاينه. machine à pâtes تاع الشخشوخه خاوتي في السنين الرقيقة هذه في المليحه، ها السنين تاعها في المليحه، وهذه تاع الرشته، يعني انتم تعرفوها خير مني. مرحبا بالجميع. هذه طلقناها ب 420 وفيها المساعده، بقات لي حبه فريدة بصح سهله. نوليكم المغرفه، زادت دخلت المغرفه هذه الصغيرة 12500، الزوج هكذا ب 25000، تاع ال dessert هكذا ب 15000. خاوتي الفيديو هذا normalement راه طويل شويه، قد ما طلعوا لي commentaires، قد ما طلعوا لي العباد جدد، طاقيونا عباد جدد، قد ما نزيد نزرزح لكم انا السومه، نطلب لكم البريات ما شاء الله. المغرفه وفرشيطه هكذا 12 ب 35000 صافي، ال paquet ب 17500. هذا تاع العشاء، وهذه تاع ال dessert ب 15، وهذيك 12 ب 500. ال robot l'hachoir ها ب 165، 165. اصحاب الجملة راكم تعرفوا تجيوني على الخاص ديما، راه عندنا بالجملة وبال détail، يعني مرحبا بالجميع. هكذا ب 165 الف صح. نجيوكم لل vase تاع الورد، هذا طلقناه ب 50 الف، vase تاع ورد ب 50، وعندنا تاع 100، عندنا تاع 50، عندي هذاك ب 130، وهذا الكل ب 100 الف. يعني ال vase الكل ب 100، تاع 190، تاع 240، تاع 300، تاع ذاك، راهم الكل ب 100 الف على بعضها هكذا. هذا vase ب 100 الف. رانا قلنا لكم اللي مادا يتفرج، يعني مرحبا بالجميع. قد ما تطلعونا، قد ما تكومونتيونا، قد ما احنا نجيبوا السلعه، ومرحبا بكم. المقله راهي كاينه ما شاء الله، يعني ربي يبارك. المقله كاينه في المليحه، عندي في المذرحه، راني نقول لكم مش مليحه. هاي هذه بدون ضمان، الباقي كل مضمونه. خاوتي البيع والشراء تاعي راني اللي تجي تولي هنا نقولها حاجة مليحه، نقولها عندي حاجة مليحه، حاجة مش مليحة نقول مش مليحه. بسم الله. وين الحانوت خويا؟ حانوت اختي العزيزة راهو bâtiment شناوه نتاع la brèche، كاين bâtiment العاليين ومن وراهم bâtiment صغار. انا راني مقابل الواد، يعني مقابل ها هو الواد، وكاينه هذيك المدرسة الملحقه، الناس كنت تعرفها، ابو عبد الرحمن الغفاري ولا كيف يسميوها. المهم انا ما عرفتش اسمها وما قدرتش نحفظه، والله عيد نحفظه. مرحبا بالجميع. porte-gâteau هاي تاع 70، الطاوة عندنا نتاع 50، نتاع 55، وتاع 110 الف. كاينه les couleurs، les modèles كاينين واش حبيتو. هكذا طواوي هكذا ثلاثة هكذا ب50 ألف، هكذا ثلاثة أختي العزيزة 50. عندنا الطاوة هذه المشكل تاع القهوة تاع الآخر، ها هي ب20 ب25 ألف. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطاهرين اجمعين، امين يا رب العالمين، اللهم صل وسلم. ال vase هذا تاع 10000 فرنك ثاني راهو كاين بقوه، هذا تاع 50000 راهو كاين. خاوتي ال lustre هذا الناس الزواوله اللي ما عندهمش بينهم، حتى انا فيهم، انا ما عنديش في داري، هذا راهو ب 40000، طلقناه ب 48 الخطرة اللي فاتت، مشى ما شاء الله، زدت عاودت هبط له ب 40000. هذا راني طلقته ب 40000. خاوتي ال lustre راهو عندي السمانه هذه، راهو داخل les couleurs، les modèles اللي تحبوا، والسعر ارض اكل هكذا ب 40000. يعني نتحداه تلقاو هذا ال lustre هكذا ب 40، تاع local ما شاء الله، مليح باهي تحفون، ربي يبارك. هكذا ب 40000 lustre ب 40، les couleurs فيه واش حبيتو. عندنا ال garniture هذا تاع 220، قعدت لنا غير l'argenté في هذه l'argenté في ال noir. هذا اش قعد لنا يا ربي؟ ثلاث حبات، اربع حبات هم عندنا. بخارة تاع 75 ها هي كاينه ما شاء الله، 75 الف، 75. قاعد في البيضة في ال noir خلصت، ايه مازال حبه noir، ها راهي ها هم. هذه 45 الف. veilleuse ب 180، موديل خاوتي المخير، يعني موديل راهو ما شاء الله، ماهيش تلفون وماهيش هذاك. هكذا ب 180، زوج 360. شحال الزربيه؟ ذكروها الزربيه، نقول اختي قداه. ام اماني ابو ذر الغفاري، هذا هو اسم المؤسسة المدعو بالملحقة. ربي يبارك فيك اختي العزيزة، ربي يبارك فيك. والله ما نقدر نحفظ الاسم، انا انسان ما نحفظش. تقول لي واش فطرت الصباح، والله ما على بالي. ديري مزية اختي العزيزة ام اماني، اللي سقسيو على l'adresse. ماذا بك لا تمرة commenter لها بقى لها وين. ربي يبارك في اختي. خاوتي نتمنوا ان شاء الله المحل تاعنا يعجبكم برك، وتعجبكم الاسعار تاعنا، وتعجبكم المعاملة نتاعنا. وشني كاينه خاوتي؟ معاملة من معاملة، يعني كاينه حاجة كل انسان نعطيوه قدو. رانا في بلاصة كل انسان نعطيوه قدو، يعني مرحبا اللي يجينا بالاخر نهزوه على عيننا وراسنا. وكاينين اخرين قسما بالله غتكون ما يدخلوش حانوتي. كاين عباد يعني سبحان الله العظيم. انا نسكن في بوردوف، الاخ من فضلك ربي يبارك في اختي العزيزة، ربي يهنيك ان شاء الله في بوردوف. ها خالتي منا صاي روحوا لكم الكوتي منها. خالتي طلقنا لكم الزوره هذه، ربي يبارك، زوره ما شاء الله. يعني زوره هاي كانت ب 450 الف الزوره. شوفوا يعني الزوره يعني اللي غناو عليها ما شاء الله، ربي يبارك. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. شافوا خاوتي زوره يعني ما شاء الله، هذه كانت ب 450. السمانه اللي فاتت خاوتي انا بعتها ب 350 الف، دركا راني قلبتها لكم غير ب 300 الف. يعني اللي عنده يدي واللي ما عندوش يدي، surtout العرايس، و surtout يعني مادام جايكم الشتا هذاك ربي يبارك، زوره ما شاء الله. عندنا ال rideau هذا تاع 90، هذا تاع 90، هذا مش عريض بزاف خاوتي. شوفوا يعني ما شاء الله ربي يبارك، تاع 90 تاع 150 راهو كاين، يعني الناس كدات منه ومازال راهو متوفر. ها ما شاء الله ربي يبارك. عندنا هذا تاع 180، هذا ب 180 الف. ثاني العرض تاعو 180. شوفوا ربي يبارك، يعني ما شاء الله. هذا 280. عندنا هذا تاع 140. وعندنا هذا خاوتي اللوز، هذا ال pistache، هذا راهم داير 350، راهو عندي حل شتا اشرف. ها هذا راني حطيته ب 250 الف. chargé ما شاء الله في ال gris. شوفوا يعني ربي يبارك، ها 280 ما شاء الله. معاه المخاد الزوره، المخاد الزوره اللي معاها مخاد ما عنديش اختي العزيزة. زيد حل شوف ترى هذا اشرف اللي معاها المخاد راهي مديره 520 الف في الخشينه في الباهيه. حال شوف اشرف هذاك شو يعني ربي يبارك، وال chargé ما شاء الله. هذا 250. زيد حل شوف هذه، تشوف اشرف شي مليحة هذه، خلصت زدنا جبنا منها. شوف هذا راهو ب 250، العرض 280، قادر تلقاو حتى 270 باش ما نكونش كاذب، parce que مانيش انا اللي خلطتو. ربي يبارك فيك اختي العزيزة، ربي يهنيك. rideau كوزينه عندك والله غير خلاص يبقى لي زوج حبات ولا ثلاثة دوك نصورهم. هذا راهو ب 250 الف. ça y est ال tapis هذا نتاع الدوش راهو كاين فيه les couleurs واش حبيتو، 85 الف. فيها هذه ما علاباليش كيف يسميوها، شانيل، فيها الفيكتوريا، فيها هذه، فيها لوي فيتون. المهم هذو les couleurs نتاع الدوش راهو كاين. ام الاحباب السطيفيه اشري واحدة، ربي يبارك فيك. ام الاحباب السطيفيه ربي يبارك فيك اختي العزيزة. Bon هذا تاع الكوزينة 85 ثاني 3 pièces qualité في الخشين خاوتي في المليح ما شاء الله ربي يبارك. حاجة مليحة، حاجة نظيفة، حاجة ما شاء الله. ها 85 الف. هذا عندي تاع 110 الف. نوليوكم les panneaux، les panneaux ها خاوتي اللي عندي ب 150 الف على بعضها، ب 150. يعني نتحدى اي واحد عنده ال prix هذا 150. هذو ب 150 الف. les couleurs كاين واش حبيتو، وعندي حتى منا ثاني. ها فيه في ال gris اللي حوسوا على ال gris، فيه هذو les modèles الكل. ها هم زدنا دخلنا جديد. مرحبا بالجميع. هذا تاع 50 الف. ها واش قعد لنا، قاعد نزيد حبات ثلاثة تاع tapis d'or هذو، قاعد نزيد حبات ثلاثة. Bon نروحوا les chandeliers، les chandeliers ها هكذا ب 100 الف خاوتي، 3 pièces في الكبيرة في المليحه في الباهيه. نتحدى اي واحد عنده ال prix هذا ب 100 الف. Les couleurs راهي كاينه، كاين ما شاء الله، كاين هذو كل des couleurs روعه ما شاء الله. يعني Qualité. Les motifs، اي حاجه، مرحبا بالجميع. Tapis couloir، tapis couloir خاوتي دخل. اللي حوس على tapis couloir راهو دخل. عندنا بال sans délit وعندنا بلا sans délit، عندنا بال rondelle تاعو وعندنا بلا rondelle تاعو. عندنا 3 مترات، 4 مترات، 5 مترات. Les modèles راهم دخلوا en برا خاوتي. Qualité، هاي كيفاش مداير. هذا تاع 3 مترات، هذا بال sans délit تاعو وعندي بلا sans délit تاعو، وعندنا فيه les couleurs. ها واش حبيتو les couleurs عندي ما شاء الله. السومه بربي ان شاء الله قصف، يعني ما تلقاوهاش عندك. والله ما فهمت اختي العزيزة اللي كتبت لي الاخرى. املي في الله، عاودي كتبي واش كتبتي اختي برك. المهم هذا tapis couloir راهو كاين ما شاء الله خوتي. الزوراء هذا وين دخلتها جديدة ما شاء الله، راهي بجد double V. هز شوف هذاك اللي الزوراء، ربي يبارك. حلنا شفت ترى الزوراء هذه اشرف. شوفوا خاوتي الزوراء كيفاش مدايره، 135 في الزوراء خاوتي، فيها بلاصة ونص. الزوراء بلاصة ونص راهي ب 135 الف. هذا وين هبطت، هذا وين هبط لها دور الغفاصه تاعها. غادي تشوف مليح خاوتي. هذه الزوراء يعني ربي يبارك، ربي يبارك. تلقاوها تحت ال 140 150. اروح نعطيكم واش حبيتو، راني هنا مستعد في اي حاجة. بشحال tapis couloir؟ Tapis couloir والله ما على بالي دوك السومه تاعو، دوك نديروه لكم. هذا وين هبطوه لي، هذا وين جات الشركة تاعو هبطته. المهم السعر المهم ما تلقاوش. زيد حلي تشوفها، زيد حلي الاخرى، حلي تشوف الرجل هذيك المليحه هذيك. يا لازمك تحل غير الحاجة المليحه اشرف، لازمك تعرف غير الحاجة المليحه. خاوتي اي ما خويتي مليحة. ايش الشاشة هذه خاوتي؟ راهي زوره، اسمها زوره، يعني ربي يبارك ما شاء الله. زوره ما شاء الله. شوف هذه زوره ب 135 الف. زوره ربي يبارك ما شاء الله ب 135 الف، فيها بلاصة ونص ب 135 الف. يعني زوره ما شاء الله ربي يبارك. شوف محفره، شوف اي زوره تقتل. زيد جبد لها تشوف تاع القلب هذيك، تاع القلوب هذيك. السلام. 135. زين هذه للبيع. شحال؟ 15 مليون. شو هما خويتي شو مليحة. قلب شاشة خاوتي، يعني زوره ربي يبارك. شاشة هذه راهي غير ب 135 الف، quantité محدودة خاوتي. والله هذا واش عطاولي، يعني راني نجيب فيها بالمحاوله ونبيع فيها. ها يعني ربي يبارك ب 135 الف. السلام الله. شو خاوتي الزوره يعني ربي يبارك، ها محفره ربي يبارك، مليحة بزاف، مليحة بزاف. حاملات التوابل من فضلك، حاملات التوابل، حاملات التوابل تاع بلاستيك 45 الف. شوف اللي حوسوا على ال chariot تاع الخضرة راهو كاين خويا، لاباس بخير. ها خاوتي 250، 250 الف. Quantité راهي هبطت ما شاء الله، يعني quantité ربي يبارك، الناس الكل تدي. ها تاع خضرة يعني ما شاء الله ربي يبارك ب 250 الف. ال quantité راهي كاينه. ها الشيء اللي كاين خاوتي، المحل تاعنا راهو يحل من 9 تاع الصباح حتى ل 6:30 ديال العشية. يعني اللي خدام واللي شهار واللي هذاك يخرج على 4 6:30 راهو يلقانا حالين. تخلي الزوره ب 120 الف نشري عليك 5. والله يا اختي العزيزة نقسم لك بربي وراس ولادي وان شاء الله يا ربي ما نمشيش متر يا صواردها لا يتسعاو هكذا باش تامن اختي العزيزة. وان شاء الله انا نشريها ب 120 الف، ان شاء الله انا نشريها ب 120 الف ونبيعها لكم ب 125 الف هكذا باش تامني اختي. ها vase خالتي هكذا ب 300 الف vase، والورد نتاعو هكذا ب 300 الف. صافي فيه 5، هذه فيها 5 هكذا راهي ب 200 الف، وال vase راهو ب 100 الف، واللي تحب تدي غير علك واحد هكذا ب 45 الف راهو كاين متوفر. Sèche-linge كاينه، sèche-linge في البلاستيك فردي premier choix المخيره، هاي ربي يبارك ما شاء الله 220 الف هكذا راهي ب 220 الف. المخاد ها هم كاينين، خلي ثم اشرف، ها اشرف جاب لكم ال sèche-linge، ها ربي يبارك ما شاء الله، ها. هكذا 220. وين نلقى الزوره تاع 120 اخي؟ ربي يحفظك، والله ما نكذب على اختي العزيزه، وصبري ماذا بينا يطيحوا لي ونزيد نطيح لكم، ما كان حتى مشكل. الطابوريات راهم كاينين، الميده تاع 100,000 راهي كاينه متوفره. هذه كربايه رانا جبنا منها، خلاص لنا تاع 23، الناس كنت تدي فيها ما شاء الله، تصلح في ال potager، تصلح فوق الطابله، ديري فيها كسره، ديري فيها مطلوع، تصلح فوق ال potager، ديري فيها الكيسان، المغارف، المواس، اي حاجه. مرحبا بالجميع. بيدون تاع 10,000 راهو كاين. هذه تاع 3 ب 20,000 من الكبيرة للصغيره راهي كاينه. طاس ب 20,000 ومعاه 6 كيسان ثاني مليح. جي وقت البن، وقت هذاك ان شاء الله، وقت البن خلاص انا في الشتاء. المهم الطاس و6 كيسان ب 20,000. السجره هذه تاع 200 ثاني راهي كاينه، زدنا جبنا منها. الخزانة شحال؟ الخزانة 1500، بقات لنا حبه الاخرى، حبه فريدة، حبه الاخرى، واللي ما داهاش من العشية راني نديها لداري. ها حتى انا في داري خصني واحدة، ها ب 1500. Tapis couloir ها هو كيما قلت لكم، يعني ما شاء الله العرض تاعو راهو 80 سنتيم خاوتي، راهي كاملة ما شاء الله. Qualité المليحه في الخشين في الباهي، ربي يبارك. لا لا ما الله، دوكا نجيو الكوات، رحنا الكوات. الكوات خاوتي ها كاين الفيكتوريا، كاين Louis Vuitton، هذه كاين واش حبيتو. الكبيرة deux places راهي ب 250، والبلاصه ونص راهي البلاصة ونص راهي ب 250، و deux places راهي ب 300,000. مرحبا بالجميع. وعندنا هذه نتاع 350، موديل جديد، اخر موديل، ربي يبارك ما شاء الله. وكل انسان ومقدوره، كل انسان وظروفه، كل انسان مرحبا بالجميع. ها هذه راهي ب 350,000. البساطات راهو كاين عندنا تاع 190، هذا عندنا تاع 150، هذا ال tapis تاع الارض راهو كاين. ها عندنا زوج ب 35,000، هكذا كي تدي زوج هكذا ب 35,000. ها واحد زوج ب 35,000، كي تدي واحد وحده راهو ب 20,000. عندنا هذا ب 15,000 ثاني مليح بزاف، ها وديما يخلص ونزيدو نجيبو منه ما شاء الله. هذا تاع 30,000 راهو كاين. Couvre-matelas راهي كاينه ب 180، وعندنا ب 250، وعندي ب 380. بقات لي حبه الاخرى وعينا نحبس عليها ما لقاوهاش، دوكا هي كاينه. خاوتي المخدة هذه تاع جاو قالوا لي الناس راهي 4 ب 100، قالوا لي راك تبيع كيما الغاشي 4 ب 100 في هكذا، يا نقلبها لكم 5 ب 100. اللي جات وقالت لي راك منا ومنا منا، هاهي 5 ب 100,000، 5 مخاد هكذا ب 100,000، يعني نخدمها ب 500 فرنك. ها 5 مخاد ب 100,000. شني خاوتي ماهمش تاع كبار، هذو تاع ديرهم تقدر ديرهم غير الاولاد برك، ولا ديرهم garniture. المهم الاولاد ولا garniture، parce que تاع عبد كبير وراسو اكثر من المخدة. المهم هذه راهي 5 ب 100، هذه تحطوها 5 ب 100، قول عمك حطها 5 ب 100. الكاريه هاي 45,000، وعندنا المخدة نتاع 45 ثاني في المليحه كاينه. نجيو لهنا للزربيه، ها يا خالتي الزربيه ما شاء الله. ماكمش طلعوا لي، ماكم طاقيو لي، ماكم والو. اخاه حبست غير في هذه وشحال خزانه. زيدوا طلعونا خالتي شوية، زيدوا. هاي الزربيه تاع صالو، ربي يبارك ما شاء الله. 2 مترات و80 على متر و80، qualité المليحه، qualité المخيره، les couleurs المخيرين، مخيرهم انا بالحبه 350,000، يعني 350 تاع صالو، متر 82 على متر و80. دير توصيل ما عنديش مامت اولادي، الله غالب اختي العزيزة، توصيل ما عنديش. توصيل عندنا غير هنا في العلمه، وهنا في العلمه نوصل غير حاجة كبيرة تسمى له اللي انسان ما يقدرش يهزها، ولا انسان اللي راح يخسر fraude، تسمى باه واحد quantité ولا راح يهز fraude، ولا نحيلو تاع ال fraude نوصلها له لله في سبيل الله. التوصيل ما عنديش، يعني نوصل غير حاجة تعود ثقيلة اللي شتا فيها 1000 فرنك نوصلها له من عندي، ما كاش مشكل. هذه 250 نتاع شنابر. شوفوا خالتي، اي غير لوز غير pistache، يعني ربي يبارك زربيه ما شاء الله، يعني ربي يبارك. 250,000، 250,000 فيها. هي نحوس هنا في العلمه، هي في العلمه نوصل اختي العزيزة. هكذا زربيه ما شاء الله ربي يبارك فيها، متر 60 على متر 210 تاع شنابر ملاح الاولاد هكذا. ال chambre صغيرة اللي في دايرين بها canapé، تسمى صغيرة ما نقولوش كبيرة كبيرة، متر 60 على متر 210 ربي يبارك، راهي ب 250,000. مرحبا بالجميع. يعني عندنا خيرات ربي اكل. عندنا هذا ثاني تاع الاولاد، تفرشوه تاع اولاد. ها ب 120,000 هكذا، ب 120,000، qualité روعه ما شاء الله. رانا ديما نجيبو منها، ديما ما ننساوش. هذا couvre تاع ال matelas 100,000، couvre matelas 100,000. عندنا فيه متر و60 على متر و90، وعندي فيه متر و80 على متر 90، متر و80 على متر 90. ها خاوتي، يعني ما كانش matelas ما اكثر من هذه. راهو يجي ال matelas الكل، خاطر بزاف اللي قالوا لي ما عندنا matelas وما جاوناش وما عرفتش شنو هي. راهو كاين. هذا quatre pièces، drap وزوج مخاد وما عرفتش شنو هي، وهذو دي فيهم العرايس وهذاك. المهم ب 180,000. نعت لي خويا couvre تاع سرير، couvre تاع سرير. ها اختي العزيزه، les couleurs كاين. رانا دخلنا الكبير خلاص تاع متر و80 ولا متر 60. كاين اللي عنده couvre عنده سرير تاعو كبير، ها كاين حاضر ناظر. هذا اللي يمنع التسرب راهو كاين ثاني. اللي عنده حاشاكم ولاد يسيحوا الماء ولا، المهم من نقولوش هذاك. ها هو ربي يبارك، عندنا تاع بلاصه، نتاع بلاصة ونص، وتاع زوج بلايص. عندنا تاع بلاصة ب 40، تاع زوج بلايص ب 45، وتاع زوج بلايص ب 55,000. يمنع التسرب، تسمى التسرب ما يفوتش للمطرح تاعك ولا هذاك. couvre canapé زوج ب 150,000، زوج كنابيات وربع مخاض ب 150، وعندنا تاع 75 زوج ب 170,000. ومرحبا بالجميع. normalement اللي قالت لي ال rideau تاع كوزينه قبيل، راني وين فكرتها، ها يدير 85,000. وعندي تاع طاقة هكذا يدير 50,000، هكذا تاع طاقة ب50. وعندي هذا تاع الطاقة ثاني دار 180,000، فيه في الباج وفيه في ال gris. ها يا خالتي، فيه deux panneaux هكذا و rideau، ما شاء الله ربي يبارك. كامل مكمل في الاخر تاعو ب 180,000، deux panneaux هكذا وال rideau. هذه تاع ال coin، table de coin، ها ما شاء الله ربي يبارك، 200,000 solde باطل. هذه راهي باطل 200، باطل بلاش. هذه تاع خضرة تاع 85، تاع 65. Porte-chaussière تدخل السمانه الجاية بصاله ما. خاوتي، ال porte-chaussière راهي السمانه الجاية باش تدخل. راهم الناس الكل راهم يظلوا يجريو لينا على جالها. الله غالب خاوتي، حتى السمانه الجاية باش تدخل. المهم الساعة تاع 320 راهي كاينه، ها هي ما شاء الله، السلة تاع الخضره. المهم خاوتي، المحل هذا راني راح نزيد نبدلو، هذا ما عجبنيش الديكور تاعو. السمانه هذه ان شاء الله نعاودو نبدلوه. هذا راح نقلبوه lustre، نقلبوه حوايج، يعني غير بربي ان شاء الله، بربي ان شاء الله السنه، بربي ان شاء الله كنت عمرو ديالكم من عندي انا. هذا تاع الطابونه 45,000 solde، ها السلعة كلها قلت. وعندي تاع 65,000 في الخشين. couvre canapé قطيفة ما عنديش اختي العزيزه. اهي الله يبارك، الله يبارك، يسلم اختي العزيزة. المهم خالتي، normalement رانا صورنا لكم المحل كيما راهو، ما نسينا لكم والو. راني ساعة ساعة ونزرب روحي شويه، سامحوني بزاف. عندنا الفريزه هاي 350، 350، 450، والكبيرة نقلبوها غير ب 480,000. الكبيرة في العملاقة incassable ما شاء الله غير ب 480. عندنا quatre pièces راهي هاي كاينه، بقات لنا حبه هاي مازالت مدرقه هنا 1300، مليون و300. ال trois pièces راهي تدخل غير ب 950,000، راني ندخلها غدوه ولا غير غدوه تدخل غير ب 950,000. 5 pièces هاي ب 1300. خاوتي، نتمناو اللي عجبو الفيديو تاعنا واللي استراح لنا واللي راهو مستراح عندنا ديما يبارطاجينا ويربح ربي فينا، واللي ما عجبوش وعليكم السلام ورحمة الله ويرحم والديه وكثر خيره، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. احنا نتمناو نعجبوا الناس الكل، وان شاء الله الناس الكل تستراح لنا، وان شاء الله نتعاملوا مع الناس الكل بالخير. والسلام عليكم، وربي يوفق الوليدات ان شاء الله في الامتحان.